للمرة المليون، نحن مع فلسطين قلبا وقالبا. باغين هادشي يوقف في فلسطين، ولكن ماشي على حساب بلادي، ماشي على حساب القرارات ديال بلادي. جبهة دعم فلسطين وشي حاجة ضد التطبيع. مغاربة ماشي ديال الهيه، ماشي فلسطينيين. المهم هاد الجبهة هادي طلبت تصريح من مدينة طنجة باش يديروا عاوتاني ذاك اللافتات وذاك الهتافات. هضرت عليها في هذا الفيديو هذا، قلت غريب ما داروا والو. هو اتاري طنجة، مدينة طنجة ما عطاتهمش الترخيص، قبلوهم بهاد ما قبلوش. شوف مشاو داروا هاد المسيرة ولا هاد المظاهرة ولا سميوها كيف ما بغيتيو. الاول مرة من النهار اللي بداو هنايا فارعين الدماغ كيوقع هادشي. ف تحية طيبة للامن المغربي والعقوبة الكبار اللي كيدسوا الناس اللي ما فاهمينش وما واعيينش، كيدسوهم القدام وهما كيتفرجوا اللور. العقوبة ليهم، خصوصا واحد جوج ولا ثلاثة. اليوم السبت، غدا الحد، قلت اثنين غادي تلقوهم، غادي يقولوا لهم ما تبقاش تعاود. دابا هادو اللي كيدخلوا في قرارات الدولة، في قرارات الملك، كيشوفوا اشنو سيدنا كيدير لفلسطين. الفلسطينيين براسهم كيشوفوا المغرب اشنو كيدير ليهم ويدخلوا يقولوا لا للتطبيع. في اخباركم يا الهبال بين هادوك اللي كيصيفطوكم راه مطبعين مع اسرائيل، لكن الشعب ديالهم ما كيتدخلش، كيبقى اللور، كيصيفط اللي كيتقدم. للاسف المغاربة ما بغاوش يفهم. المغاربة حنان حنان.